السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد من كبسولات أنسبل بالعربي. أهلا بيكم في كبسولة جديدة من كبسولات أنسبل بالعربي. خلونا نعمل edit للبلايبوك vsftpd-install.yaml ونuncomment الكي gather_facts من play 1 و play 2 زي ما انتم شايفين. هسيف. خلونا نرن البلايبوك ده تاني عن طريق tp vsftpd-install.yaml. البلايبوك رن تمام على Ansible 1 و 2. خلينا نشوف الهيستوري. أول play run play 1 install vsftpd rpm. أول تاسك ترنت هي install vsftpd rpm. يبقى الكي اللي احنا استخدمناه خلى التاسك الخاصة بgathering facts ما تشتغلش في البلاي رن الخاص بالبلايبوك ده. بالمثل برضو البلاي التاني gathering facts tasks ما اشتغلتش. خلونا نعمل clear للسكرين. طيب خلونا نجرب playbook كمان. هنستخدم فيه فايل موديول ls. هعمل vim لفايل -dir.yaml playbook. زي ما انتم شايفين أول play touch some files and 3 tasks هترن على Ansible 1. وأول task touch file هستخدم فايل module. الباث الخاص بالفايل ده والstate touch والمود أو البرميشن 0777. هريجستر الاوتبوت في variable output 1 وهستخدم debug علشان يدسبلاي الكونتنت الخاصة بالفاريبل ده. تاني تاسك هتشينج فايل ownership group and permission باستخدام فايل module على نفس الفايل اللي أنا لسه عامله من شوية. هخلي ال ownership ansible والجروب ansible والمود 0444. هريجستر الاوتبوت علشان يظهر لي على الشاشة. تالت تاسك هتاتش نفس الفايل بس هضيف أو remove permissions. الباث باستخدام فايل module. الباث /temp/somefile.tmp state touch. المود هتشينج البرميشن بالشكل ده. وهريجستر الاوتبوت في output 3 وهستخدم debug module علشان يدسبلاي الكونتنت الخاصة بالفاريبل output 3. البلاي التاني هcreate a directory على Ansible 2. الهوست في الحالة دي هتبقى Ansible 2. التاسكس أول تاسك create a directory if it does not exist. هستخدم file module. path /temp/some_directory state directory. المود 0755. الowner Ansible group Ansible وهريجستر الاوتبوت في variable. خلونا نكويت ونرن البلايبوك ده tp file-dir.yaml. البلايبوك رن تمام على Ansible 1 Ansible 2 اوكي 7 change 3 على Ansible 1 Ansible 2 اوكي 3 changed 1. خلونا نشوف الهيستوري الخاصة بران البلايبوك file-dir.yaml. أول play number 1 touch some files. أول task gathering facts ترنت على Ansible 1. التاسك اللي بعد كده touch a file Ansible 1 changed. الديبج موديول طلع لي الكونتنت من Ansible 1 الخاصة بالفاريبل output 1 changed true. الديستنيشن /temp/somefile.tmp. الديف في after وفي before variables. هتلاقوا after جواها المود 0777 before جواها المود 0644. وده اللي كان مطلوب في التاسك دي ان انا اتشينج المود ل 0777. التاسك اللي بعد كده change file ownership group and permission ترنت تمام على Ansible 1. استخدمت debug module علشان يدسبلاي الاوتبوت من Ansible 1 الخاصة بالفاريبل output 2 changed true. والdef أو differences variable after group 1000 اللي هي خاصة بأنسبل group. والowner 1000 الخاصة بأنسبل user للفايل /tmp/somefile.tmp. before
الجروب كانت 0 root والأونر كانت 0 root. الريزلت في النهاية المود 0444 الجي اي دي 1000 الجروب نيم Ansible الأونر Ansible الباث /tmp/somefile.tmp واليو اي دي 1000. التاسك اللي بعد كده هتouch the same file but add or remove some permissions على Ansible 1. لاحظوا الاوتبوت before و after والنتيجة النهائية. البلاي اللي بعد كده البلاي التاني create a directory على Ansible 2. أول تاسك by default gathering facts ترنت على Ansible 2. التاسك اللي بعد كده create a directory لو مش موجود على Ansible 2. وزي ما انتم شايفين الديباج موديول طلع لي الكونتنت الخاصة بالفاريبل output 4 من Ansible 2 وده الاوتبوت ودي الستاتس الخاصة بالدايركتوري في النهاية وده التايم اللي اخده علشان البلايبوك يرن على Ansible 1 و Ansible 2. كده احنا خلصنا الجزء الخاص بكتابة بلايبوكس مختلفة واستخدمنا كذا موديول علشان ايدينا تتدرب على ازاي نكتب playbooks وازاي نستخدم موديولز مختلفة. زي ما قلنا قبل كده لو عايزين نعرف Ansible محتاجين نعرف موديولز كتيرة. طيب خلونا نتكلم شوية عن اول تاسك بترن عند تنفيذ اي play وهي gathering facts ودي بترن by default لو انت ما عملتلهاش disable زي ما جربنا في ال VSFTPD playbook. طيب ال gathering facts أو ال Ansible facts دي بتبقى عبارة عن بعض المعلومات اللي بيتم تجميعها عن ال managed nodes. كل playbook لازم by default يترن مع gathering facts task لو انت ما عملتلهاش disable زي ما جربنا. بنستخدم setup module في ال ad hoc command لو عاوزين نgather facts. خلونا نعمل clear السكرين. خلونا نشوف الدوكس الخاصة بسيتاب موديول ansible-doc setup. زي ما انتم شايفين this module is automatically called by playbooks to gather useful variables about remote hosts that can be used in playbooks. ده ممكن أرنه باستخدام ansible command directly علشان أشوف الفاكتس اللي بيقدر يعمل لها gather من ال managed nodes. خلوني أنزل لنهاية الدوكيومنتيشن. هتلاقوا في أول examples Ansible ad hoc command. خلونا نجربه علشان نشوف الفاكتس اللي بيعمل لها gathering السيتاب موديول من ال managed nodes. clear. خلوني قبل ما أرن الكوماند ده هعمل ls والdirectory /tmp/facts أشوفه موجود ولا لأ. مش موجود. خلوني أرن الاد هوك كوماند ده زي ما انتم شايفين ansible all-m setup-3/tmp/facts. هنشوف الهيستوري الخاصة بالاد هوك كوماند output ده ترن على كل النودز of course على Ansible 1 و Ansible 2 success وتطلع لي الاوتبوتس الخاصة بAnsible_facts variable. وهتلاقوا كونتنت كتيرة أو معلومات كتيرة خاصة بالنود Ansible 1 زي ال IP address date time ومعلومات تانية كتيرة. وبالميث Ansible 2 success وجاب لي الكونتنت الخاصة بAnsible_facts variable ومعلومات خاصة بالmanaged node Ansible 2. خلونا أعمل clear السكرين. المعلومات دي كلها stored بالهوست نيمز تحت الدايركتوري /tmp/facts زي ما انتم شايفين ls-lrt/tmp/facts. عمل لي 2 files Ansible 1 Ansible 2 والكونتنت الخاصة بكل managed node. خلونا أعمل vim/tmp/facts/ansible 1. هتلاقوا سطر واحد فيه كل ال variables أو كل ال facts اللي عملها gathering من النود Ansible 1. بالمثل لأنسبل 2 سطر واحد فيه كل ال content الخاصة بAnsible_facts. في موديولز تانية برضو ممكن تستخدم لفاكت gathering زي مثلا package_facts. خلونا نعمل clear السكرين. هشوف الدوكيومنتيشن ansible-doc package_facts module وده module return information about installed packages as facts. quit.
في ناس ما بتحبش مثلا ان ال gathering facts task ترن على hosts، فبتعمل لها disable سواء في ال playbook او في ansible.cfg فايل زي ما شفنا قبل كده في vsftpd playbook. عملنا لها disable عن طريق استخدام gather_facts no. خلونا افتح ال playbook vsftpd، هتلاحظوا gather_facts no. خلوني quit. زي مثلا النتورك تيم ممكن ما يحتاجوش انهم يعملوا gather الفاكتس الخاصة بالنتورك ديفايسز، فبالتالي بيعملوا disable ليها قبل ما يعملوا run لأي playbooks. زي ما قلنا ansible_facts variable ده بيحتوي على كل الفاكتس اللي جمعها من المانجد نودز، زي باختصار شديد جدا ال IP address، ال architecture، معلومات تانية عن ال IP وال VM، معلومات تانية كتيرة مش هنتطرق ليها في الفيديو ده. خلوني أتوقف لحد هنا في الفيديو الحالي، وهسيب لكم homework في الفايل اللي اسمه homework2.txt. خلوني أعمل له vim homework2.txt. المطلوب منكم في الهومورك 2 tasks. أول task في playbook httpd-install with errors.yaml. البلايبوك ده فيه errors. try to find out errors و correct playbook و run playbook على كل managed nodes once it's corrected. التاسك التانية هتكتب playbook يكوبي httpd.conf file اللي انت already عملت له preparation in advance as a sample httpd configuration from a temporary location في ال control node، وهيكوبي الفايل ده ل /etc/httpd/conf/httpd.conf على ال managed nodes، مع أخذ في الاعتبار إننا ناخد باك اب من الفايل ده لو موجود على ال managed nodes قبل ما نعمله replacement. ما تنسوش تعملوا restart لل httpd daemon ولتشيك الستاتس. ده الهومورك الخاص بالفيديو الحالي. أتمنى تحاولوا تنفذوا التاسكس المطلوبة في الهومورك فايل ده، واستنوني في الفيديو اللي جاي من كورس أنسبل بالعربي. وما تنسوش اعملوا شير للفيديو مع كل اللي مهتم يتعلم أنسبل بالعربي، وأشوفكم في فيديو جديد قريب جدا إن شاء الله. سلام.